صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله عبده ورسوله وأشهد أن عليا أمير المؤمنين وأشهد أن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب علي بن طالب الإسلام حجة الله حجة الله وخليفة الله وخليفة الله وخليفة رسوله وخليفة رسوله بلا فاصل. بلا فصل. وأشهد أن فاطمة الزهراء سلام الله عليكم صلى الله عليه وسلم. سلام الله. ما شاء الله سيدنا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين